السلام عليكم. اليوم بنتكلم عن مهارات تعتبر من الموست امبورتانت سكيل اللي لازم تكون كل الهيلث كير ستاف على معرفة بها ومتمكن فيها. موضوعنا اليوم هو عن الشيست سكولتيشن، واللي يعتبر من الكلينيكال سكيل اللي بتساعد في تشخيص بعض الأمراض المتعلقة بالرئة. فأي بروسيجر قبل ما نبدأ في الإجراء لازم نعرف الإكويبمنت اللي بنستخدمها أثناء الإجراء. فقبل ما نبحر في الموضوع ونغوص في أعماقه ونصطاد معلوماته، لازم نعرف الأداة اللي بتساعدنا على اصطياد المعلومات من هذا الموضوع والخروج بقنيمة علمية تفيدنا في الواقع العملي. فالإكويبمنت اللي بنحتاجها لعمل هذا البروسيجر هي السيتسكوب، السماعة الطبية. فالسماعة الطبية الجزء الأهم اللي بنركز عليه هو الهيد، اللي بيتكون من جهتين. الجزء الأكبر بيسمى بالدايفرام، والجزء الصغير يسمى بالكون أو البلوة. أفضل إننا أسمع بالكون، لأن معظم الأصوات اللي بنسمعها على جدار الصدر بتكون مصدرها من السمول برينكيولز، وهذه الأصوات بطبيعتها بتكون لو بتشد. استخدامي للكون أو البول بيزيد من احتمالية سماع هذه الأصوات الخافتة بشكل أوضح مقارنة باستخدامي للدايفرام. ولكن بعض السماعات الطبية يوجد فيها دايفرام فقط، فأنا بستخدم المتواجد معي. فبعد تحديدي للجزء اللي بستخدمه لسماع جدار الصدر سواء الكون أو الدايفرام، بتوضع في 3 lines from interior و 2 lines from posterior. فمن الانتيريور ممكن توضع في 3 لاينز: البارستينا لاين، الميد كلافيكولا لاين، والاكسيلري لاين. اما من البوستيريور فبنسمع الصدر من 2 لاينز: السكابلر لاين والبارافرتيبرال لاين. طريقة الاسكوتيشن للشيست، مثلا انا بدأت من هذا المنطقة في الرايت، بعدها بسمع المنطقة اللي على نفس المستوى ولكن في الجهة المقابلة في الليفت. بعد ما خلصت من المنطقة هذه انزل 1 إلى 2 سنتي في نفس الجهة. بعد ما خلصت من الاسكولتيشن لهذا المنطقة انتقل إلى نفس المستوى ولكن في الجهة المقابلة الرايت سايد، وهكذا. أثناء وضعنا للسماعة على هذه اللاينز بعلق على 4 أشياء: الإير انتري، البريث ساوند، والكوندكتنج ساوند، والاديشنال ساوند او الادفنتيشيس ساوند. نبدا في الاير انتري. وفي الاير انتري عندي 3 احتمالات: يا اما انه يكون نورمال، او يكون ديكريزد، او يكون ابسنت. طبيعي انه يكون كلير ايكوال بايلاترال، او انه يكون ديمينيشت قليل ويلا بالعافيه اقدر اسمعه. فالديكريز ممكن يكون في جهه واحده، وهذا عند بعض الحالات مثل الفورجن بادي او فبروسيس او بلور فيجن او تيومر. ممكن يكون في بوت سايد، وهذا عند بعض الحالات مثل السي او بي دي والبرونكيال ازمه. ابسنت في حالات الكومبليت ايروي اوبستراكشن، لو كان مختفي في الجهتين. اما لو كان ابسنت في جهه واحده فلازم احدد ابسنت في اني لانج واني لوب واني سيجمنت. وفي الغالب اكثر الاسباب المحتمله هي رايت مين انتيوبيشن او اي سبب ادى الى انقطاع الهواء عن رئه واحده. النقطه الثانيه اللي بنعلق عليها هي البريث ساوند. في البريث ساوند معي 3 اصوات للنفس. الصوت الاول هو البرونكيال بريثنج، وهذا بيكون فيه الاكسبيريشن اطول من الانسبيريشن، وما فيش جاب. there is no gap between inspiration and expiration. نورمالي بنسمعه على التراكيا واللارج ايروي. abnormally لو سمعناه على اللنج، فلو سمعنا على اللنج فاحتمال يكون السبب واحد من 3 S: consolidation، cavity، collapse، وممكن نسمعه في الأبر border of pleural effusion، بس هذا رير والصوت بيكون كذا. النوع الثاني الفاسكولار بريثنج، وهذا الانسبيريشن فيه بيكون أطول من الاكسبيريشن، وذير is no gap. نورمالي بنسمعه على اللنج، والابنورماليتي في النوع هذا ان الاكسبيريشن يكون اطول من الاسبيريشن.
فلو كان الاكسبيريشن برولونجد فممكن السبب يكون سي او بي دي او برونكيال ازمه، لان هذين المرضين بيحصل ناروينج في الايروي، فالتضيق هذا بيبطل خروج الهواء، والصوت بيكون كذا. الصوت الثالث البرونكو فاسكولار بريثنج. البرونكو فاسكولار بريثنج او يسمى ايضا بالتيوبلر بريثنج. الخصائص ان الانسبيريشن بيكون مساوي الاكسبيريشن، وبينهم جاب بين الانسبيريشن والاكسبيريشن في فترة توقف، في فترة بوس. نورمالي بيسمع على الستيرنال انجل مقابل الثوراسيك فور من الخلف. ابنورمالي انها نسمعه على الشيست، فلو سمعنا على الشيست فاحتمال السبب يكون كونسلتيشن، والصوت بيكون كذا.